شوفوا شوفوا شوفوا. يا هلا يا هلا يا هلا ماما، مسخن بهالليل. قوليها ماما. So good. So good. هنا سوت ماما مسخن roll. اول شيء تخلي زيت زيتون، تحمس البصل كل زين، بعدين تنزل الدجاج اللي يكون كله مفلس. دجاج اما يكون مسلوق او مشوي، مشوي يطلع اطيب. وراح اخلي لكم بالصورة اللي وراها كل الشغلات التوابل اللي خليها بيها. هنا جابت ماما من هذول الرقائق، تسويها طبقتين على مود لا تنفتح، هذا الشكل. قبل ما نخليهم بالفرن راح ندهنهم بهذا. شوفوا، احنا مو خلي الزيت كمية زينة، so نجرب ناخذ الزيت من هنا وندهنهم هيجي حتى المنظر والطعم يطلع أطيب. هاي كانت بعد ما طلعت من الفرن، يا سلام، المنظر لا يقاوم. شوفوا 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 شوفوا، It's so good. الطعم so good.